اجبد اجبد اجبد. يا ولاد. انا راه محتلين المرتبة الثانية لوحدنا jusqu'à présent، يعني نستناو المباراة تاع بلعباس ومولوديه وهران. اكيد النتيجة هذه راح تخلينا نطمع اكثر في التنافس على اللقب. الفريق تاع مولوديه العاصمة كان في يومه، الفريق شباب قسنطينه اليوم كنا غايبين تماما on a passé à côté، ومش هذه المقابلة الاولى اللي نفوتوا فيها à côté. الانهزام تاعنا اليوم منطقي، والفوز تاع مولوديه العاصمة يستحقوه اليوم. On a été performant dans la récupération de balles, on a été performant dans l'utilisation du ballon. On a été récompensé de nos efforts par trois buts. On aurait pu en marquer un quatrième ou un cinquième. Donc voilà, je disais, c'est un match abouti, c'est un match qui fait plaisir, c'est un match qui récompense tout le travail que l'on a fait jusqu'à maintenant. الحمد لله يا ربي، كما يقولوا هذه la victoire كما تخلينا نونشينيو les matchs الجايين وين عندنا parcours شوية difficile. ان شاء الله كما يقولوا نجيريو parcours هذا match par match ان شاء الله. بالانتصار تاع اليوم عاودنا استرجعنا الحظوظ تاعنا من اجل تاع البطولة ان شاء الله. يعني حاجة مازال ما خلاص، نلعبوا الحظوظ تاعنا حتى الدقيقة الاخيرة ان شاء الله. دوك واش نقول لك، احنا دوك كيما نقول لك دوك نجيرو match match ان شاء الله، وين جاب ربي مرحبا بها وهذا ما كان. Trois buts sur balle arrêtée. Touche, on est en place, on encaisse. Ça prouve qu'on manque de concentration. ماشي معقول. ال joueur في la réception يستنى يكونترولي ويضرب، احنا نتفرج. ماشي normal. Deuxième but coup franc لينا، نلعبوهاش مليح. Contre-attaque يجيبوا coup franc يماركيوها. C'est vrai que c'est un but, deuxième but, il est entaché du position d'hors-jeu. Le joueur revient de la position d'hors-jeu.